السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى الجهد المشترك العلمي الخيار الفرنسي. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لو سين ديال واحد ليكسبرسيون كوم سا كنسموها بولينوم دو بروميير دوغري أو بيان ان بينوم. هاد ليكسبرسيون كتسمى ان بينوم، كتكون على هاد الشكل ا اكس بلس بي. هاد ا و بي سو سون دي نومبر ريال و اكس سي ان فاريابل. غادي ناخدو ديفيرون دو زيرو هنايا، داكوغ. فوالا، حيت إلا كان يكال على زيرو غادي تبقى عندي غير بي، دونك ناخدو ديفيرون دو زيرو. دونك كيفاش يمكن ليا نحدد لو سين، يعني الإشارة ديال هاد ليكسبرسيون هادي؟ عندنا قاعدة الله يرضي عليكم ديما تولو طبقوها. دونك شنو تندير؟ كندير واحد طابلو كنسميه طابلو دو سين. طابلو دو سين. كندير اكس، كندير هنا توجور موان لانفيني بلوس انفيني، لانه حنا خدامين في ار، داكوغ. موان لانفيني بلوس انفيني راه هي ار. كنشد هاد ليكسبرسيون كنمشي كنشوفها فين كتانويلا، كنمشي نحل هاد المعادلة ا اكس بلوس بي كتساوي زيرو. اكس ا اكس تبقى هنايا، بي تحول لجهة الاخرى تولي موان بي، دونك اكس تولي موان بي سور ا. حنا تنهضرو بصفة عامة، ا و بي يكونو كيف ما بغا يكونو. دونك كنشد هاد العدد اللي هو موان بي سو ا، هاد العدد اللي تيخرج لينا اللي هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون، كنمشي نكتبو هنايا. راه ماشي بالضروري يكون سو فورم دون فراكسيون، يقدر يكون عدد بلا فراكسيون، داكوغ. كنمشي هنا كندير لو سين دو ا على اليمين ديال، حنا علاش تنديرو هاد الزيرو هذا؟ سافو دير ان هاد ليكسبرسيون سانول في هاد العدد، داكوغ. هنا كنديرو لو سين دو ا، وهنا كنديرو الكونترير ديال لو سين دو ا، و بيان لو سين ديال لوبوزي. باش نفهمو هادشي اللي هدرت عليه دابا، غادي نعطيو واحد ليكزومبل. عندي مثلا لو سين دو 2x موان 8 باغ اكزومبل، داكوغ. دونك شنو تنمشي ندير هنايا؟ اول حاجه كنمشي ندير هو انني كنمشي نشوف هاد ليكسبرسيون فين تتانويلا، فين تتنعدم. كنمشي نرجع هادي معادله، كندير 2x موان 8 كتساوي زيرو. هاد ليكسبرسيون راه هي على هاد الشكل ياك، هنا راه هي 2 و بي هنا راه هي موان 8، راه بحال عندنا بلوس موان 8. تري بيان. دونك كنمشي نشوف هادي فين تتانويلا، كنديرها ايكال زيرو، كنحل هاد المعادلة. تولي عندي 2x شنو تتساوي موان 8 الجهة الأخرى تولي 8. ألوغ إكس شنو غتساوي؟ غتولي 8 سور 2، 8 سور 2 إكزاكتومون سي 4. غنكتبها ديريكتومون باش منضيعش الوقت. كندير طابلو، أنا غندير واحد الطابلو بحال هكايا. هاد الطابلو شنو تنديرو؟ بحال تنختصرو فيه، تنلخصو فيه لو سين ديال هاد ليكسبرسيون. غندير هنا إكس، وهنا كندير هاد ليكسبرسيون كلها كندير هنا 12x moins 8. X appartient à R, donc moins l'infini plus l'infini, toujours moins l'infini plus l'infini. هاد l'expression فين لقيناها كتانويلا؟ أو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون شناهي؟ هي 4. إذا هاد l'expression اللي هي هادي كتانويلا في 4، مادام تتانويلا في 4 كندير واحد الخط هنا و تندير واحد زيرو هنا. صافي دير شنو تتعني هاد زيرو؟ أن هاد l'expression إلا خدات إكس خدات لا فالور 4، هاد l'expression غتساوي زيرو. دونك ادغوات ديال هاد زيرو هنا في هاد البلاصه شنو تنديرو؟ شوف لادغوات ديال زيرو كنديرو لو سين ديال ا. شنو تنقصد ب ا؟ يعني هاد لو نومبر هادي اللي مضروب في اكس. شنو العدد اللي مضروب في اكس؟ هنا هو 2. كي داير الاشاره لو سين ديال 2 بوزيتيف، دونك كندير هنا بلس، داكوغ. وهنا كنديرو لو هادي بالشكل مبسط. الا درتي هنا بلس، هنا كدير العكس، غتكون هنا موان، يعني لو كونترير. الا كانت هنا موان غدير هنا بلس، يعني باش ما تصدعش راسك بالسين ديال دو موان ا. هنا الا كانت عندنا بلس هنا تكون موان، كانت هنا موان تكون هنا بلس، داكوغ. نعطي واحد ليكزومبل اخر. لو سين دو 5 بلس اكس. دونك هنايا كاين اللي تدوخوا هاد الكتابه هاد ليكريتور. هاد ليكريتور في الحقيقه راه الا درنا لا غيرنا الترتيب راه هي اكس بلس 5. هنا ا شحال تتساوي؟ هنا ا راه هو داك العدد، ديما هو داك العدد اللي مضروب في اكس، راه هو ا. دونك هادي الا شفتيها بحال هكا ا راه هو ا و بي هو 5.
هو 1 إلا خليتيها بحال هكا اللي تدوخو هكا، راه هنا غير باش نوضح، ما هنا راه نخدمو بأن راه هو العدد المضروب في إكس راه هو 1 و 5 راه هي بي. داكوغ مزيان. دونك أنا أول حاجة بعدا شنو تندير، باغي نحدد لو سين ديال 5 بلس إكس، كنمشي هادي كنديرها كتساوي 0 توجور، كتشوف فين تتانيلا، صافي إكس إيكالا موان 5. مع الوقت راه متتبقاش كدير هادي، كدير ديريكتومون الطابلو وتعتبر داكشي عندك صحيح. غير دابا نتوما يلاه بديتو كتعرفو على هادشي. فوالا غندير هنا إكس، غندير هنا 5 بلس إكس، قلنا هادشي فين تيتانيلا هنا، دونك بعدا ندير موان انفيني بلس انفيني، هادشي فين تيتانيلا في موان 5. السوليسيون ديال هادي راه هي موان 5، كندير موان 5 ندير واحد زيرو هنا. توجور هنا لو سين ديال هنا شنو هو؟ هاد العدد اللي مضروب في إكس هو 1 بوزيتيف، تندير هنا بلس. كون كان نيجاتيف ندير موان، دونك إلا درت هنا بلس هنا تكون العكس، تكون موان. الطابلو شنو تيعني ملي تنشوف الطابلو بحال هكا؟ تيعني ان هاد ليكسبرسيون il est négatif si x appartient à l'intervalle moins l'infini moins 5. ثم تتعني ان هاد ليكسبرسيون il est positif si x appartient à l'intervalle moins 5 plus l'infini. tout simplement. ولا بعبارة أخرى، إلا كان x inférieur à moins 5 هاد ليكسبرسيون il est négatif. وإلا كان x supérieur à moins 5 هاد ليكسبرسيون il est positif. Donc الجدول ملخص لينا لو سين ديال هاد ليكسبرسيون. Très bien. Maintenant je passe à autre chose, exactement le signe ديال هاد ليكسبرسيون هادي كاين اللي تيسميها et en fait تسمى polynôme de deuxième degré, sachant que A ou B ou C ce sont des nombres réels. هنا ناخدو A ou B ou C différents de 0. D'accord. Surtout A خصها تكون différents de 0 باش نقول هادي polynôme de deuxième degré. حنا اللي تيهمنا اللي تعقلوا ليه بالنسبه لي زاليف اللي مازال ما شافوش لي بولينوم، الدرس ديال البولينوم، نعقل غير على هاد ليكسبرسيون كوم سا. لو سين ديال ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، الا بغيت نحدد ليها لو سين ديالها شنو تندير الله يرضي عليكم؟ كنمشي كنحل هاد ليكواسيون، كنرجع هادي ايكواسيون هادي كنديرها كتساوي زيرو. شوف ليكسبرسيون هي هادي كنديرها كتساوي زيرو وكنحل هاد ليكواسيون. كاين عندنا 3 كا، الا خرجينا دلتا اكبر من زيرو نهضر على القاعده من بعد نعطيكم لابليكاسيون ديالها، نعطيكم امثله على باش تضبطوها مزيان. الا كان دلتا اكبر من زيرو عارفين حنا كيفاش تلقاو دلتا ايكال بي او كاري موان 4 ا سي. كنحسب الا لقيت دلتا اكبر من زيرو يكون عندنا دو سوليسيون اكس 1 و اكس 2. نفترضوا هاد اكس 1 و اكس 2 حسبناه ولقيناه، ملي تلقاهم تنطراسي الطابلو اللي غادي يحدد ليا لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هادي. كندير هاد لي سوليسيون كنرتبهم الصغير. نفترضوا هنا مثلا عندنا اكس 1 صغر من اكس 2، هاد الحل صغر من هاد، دونك الحل الصغير غادي تكتب على اليسار، لانه هاد الاعداد اللي تنكتبهم خصهم يكونوا مرتبين من الصغير للكبير. ديما الصغير يكون على اليسار والكبير على اليمين. نفترضوا حنا اكس 1 صغر من اكس 2، هاني درت اكس 1 هنا اكس 2 هنايا. اذا هاد ليكسبرسيون كنت نعلم فيها دي دو سوليسيون، ندير هنا زيرو هنا زيرو. قاعده اللي هي مهمه كيفاش تنوضع لي سين بلس و موان هنايا. ديما على الاكستيريور ديال هاد لي سوليسيون كاين اللي كيسموهم لي غاسين و بيان لي سوليسيون. هنا في هاد البلايص هادي كنهضر على هادي وكنهضر على هاد البلاصه على الاكستيريور ديال هاد لي سوليسيون. ديما تنديرو لو سين ديال ا. الا كانت ا هنا بوزيتيف كندير بلس بلس، الا كانت ا نيجاتيف تندير هنا موان موان. دونك الا افترضنا درت هنا بلس وهنا بلس، هنا كندير لو كونترير ça veut dire moins. ولا درت هنا moins وهنا moins، هنا تندير ديما لو كونترير ça veut dire plus. d'accord très bien. هادي بور دلتا كبر من زيرو. الا كان دلتا يساوي زيرو هاد ليكواسيون يكون عندها سوليسيون وحده اكس زيرو. عارفين كيفاش تنحسبوها؟ داكوغ غادي نذكر خلال امثله. كنجي ندير هاديك السوليسيون، كندير طابلو د سين موان انفيني بلس انفيني ليكسبرسيون. هنا بالنسبه لهاد ليكسبرسيون تتكون عندها سين وحده هي لو سين ديال ا. الا كان ا بوزيتيف تندير بلس بلس لو سين دو ا لو سين دو ا. الا كان ا نيجاتيف تندير موان موان. دونك ملي تيكون دلتا كيساوي زيرو هاد ليكسبرسيون هادي راه تتكون عندها
سين وحده اما راها بوزيتيف ولا راها نيجاتيف، سا ديبون على هاد ا كي داير. الا كان ا بوزيتيف راه تكون كلها بوزيتيف، الا كان ا نيجاتيف تكون كلها نيجاتيف. بالنسبه لدلتا صغر من زيرو، بمعنى ليكواسيون ما يكونش عندها سوليسيون. هذاك الشيء علاش حنا ما درنا والو، بمعنى هاد ليكسبرسيون ما غاديش تانيولا كاع نهائيا. تيبقى كيفاش تنحدد لو سين، تنديرو لو سين دو ا. الا كان ا بوزيتيف تندير هنا بلس، كان ا نيجاتيف تندير هنا موان. دونك غادي نحاول بالنسبه لو سين ديال هاد ليكسبرسيون نعطي دي زيكزومبل باش الامور تكون مفهومه مزيان. غادي ناخذ مثلا هاد ليكسبرسيون هادي، نجاوبو هنا احسن. فوالا غادي ناخذ مثلا فوالا لو سين ديال باغ اكزومبل 2x au carré plus x moins 3 égale à 0. Ah pardon, seulement à l'expression. بغيت نحدد لو سين ديال 2x au carré plus x moins 3. كيفاش نحدد لو سين ديال هاد ليكسبرسيون؟ دونك حنا دابا شفنا قاعده، هاد ليكسبرسيون تتشبه لهادي، ا هي 2 بي هي هنا راه بحال عندنا واحد، و سي هنا راه هي موان 3، راه بحال عندنا بلوس موان 3 هنايا. داكوغ، دونك حنا عارفين كيفاش تنحددو لو سين ديال هاد ليكسبرسيون. كنرجعو هاد لي ايكواسيون. دونك شنو نجي نكتب؟ اون ريزو 2x au carré plus x moins 3 كنرجعها ايكواسيون ايكال 0. دونك هاد ليكواسيون بغينا نحلوها كنستعملو دلتا. كاين عندنا دوطخ تكنيك وتتبقى هاد السنه هادي افضل طريقه هي دلتا. ندير بي او كاري موان 4 ا سي. بي هنا شنو هي؟ العدد اللي مضروب في اكس هو واحد او كاري موان 4 فوا ا اللي هنا واحد فوا سي هنا اللي هي موان 3. غتولي عندنا هنا 1 داكوغ، و موان 4 فوا 1 فوا موان 3 سي بلاتي نتاكد فوالا. دونك غتكون عندنا بلوس 12. دونك واش غتولي عندي؟ غتولي عندي 13. داكوغ. باردون، هنا راه هي 2. دونك كتبان ليا شي حاجه ماشي هي هاديك. هنايا راه هي 2. دونك نعاود نقاد هادي. دونك واش غتولي 4 فوا 2 موان 4 فوا 2 سي موان 8 موان 8 فوا موان 3 سي 24. هنا 24. D'accord. Et 1 plus 24, c'est quoi? C'est 25. 25 à la commande 0. Donc l'équation a deux solutions. Quand j'ai écrit la phrase, l'équation admet deux solutions. Solution de x1 égale moins b plus racine delta sur 2a. غادي نعوض b راه عندنا هي 1. D'accord. Donc تولي عندنا moins 1 plus racine ديال 25 c'est 5 sur 2 fois a. A راه هي 2. غتولي عندي moins 1 plus 5 c'est 4 sur 4 donc c'est 1. Solution الثانية x2 شنو غتساوي؟ moins b moins racine delta sur 2a. Donc moins 1 moins racine 25 c'est 5 sur 2 fois 1 c'est 2. غتولي moins 6 sur 2 c'est moins 3. لقيت لي سوليسيون. اون فوا تلقى لي سوليسيون كتمشي دايريكتومون طابلو د سين. ولا نلخصو فيه لو سين ديال هاديك ليكسبرسيون. ها x l'expression هي فين تنجي نكتبها 2x au carré plus x moins 3. هنا توجور موان لانفيني بلوس لانفيني، وكنشد هاد الاعداد بجوج تنرتبهم. فين الصغير هو موان 3 يتكتب على اليسار، وعلى اليمين غادي تكتب هاد لو 1. الا قلبتي هاد الجوج ولا عندك هذاك الشيء خطا. ديما الاعداد هنا فين تتعامل هاد ليكسبرسيون تتكون خصهم يكونوا مرتبين. الا كان عندنا بزاف ديال لي سوليسيون كندير واحد الخط هنا وندير زيرو هاك، خط هنا زيرو هاك، صافي دير ان هاد ليكسبرسيون كتانيلا في موان 3. من بعد كنطبق القاعده. شنو تتقول لي القاعده؟ انه تيكون عندنا دو سوليسيون في لو كا ديال دلتا كبر من زيرو على الاكستيريور ديال هاد لي سوليسيون. هنا وهنا كنديروا لو سين دو ا، هنا وهنا كنديروا لو سين ديال ا. اشنا هو العدد اللي مضروب في اكس وسي، لان هو 2 كيدير بوزيتيف. دونك هنا تكون بلس وهنا بلس، لانه خصني ندير لو سين ديال ا. هنا لداخل à l'intérieur à l'extérieur تنديرو لو سين دو ا. لداخل كندير لو كونترير، وتكون عندنا موان. دابا راني جاوبت على لا كيسيون.
هذه كيسيون تتحط في الدوفار في الكونترول بزاف كانوا تعرفوا يجاوبوا عليها. دونك هنايا راهي الامور كلير، تتعني ان هاد ليكسبرسيون راه بوزيتيف فين بلاصه الا كان اكس كاين ابارتيان لانترفال موان انفيني موان 3 اي اوسي الا كان اكس ابارتيان لانترفال 1 بلس انفيني. اي نيجاتيف هاد ليكسبرسيون الى نيجاتيف فوقاش ملي تيكون اكس ابارتيان لانترفال موان 3 1 صافي ملي يكون اكس كومبري اونتر موان 3 و 1. دونك الجدول تيلخص ليا لو سين ديال هاد ليكسبرسيون. تري بيان. دابا نقدروا ندوزو حالة أخرى، إما هادي ولا هادي، وراه نتوما تكملوا من عندكم. غنختار باغ إكزومبل هادي، داكوغ. فوالا لو سين de x au carré plus x plus voilà ولا ندير plus 4x plus 4. دونك هنا شنو غندير؟ نرجع هادي المعادلة، غندير x au carré plus 4x plus 4 égale 0. غندير دلتا شنو تتساوي b au carré moins 4ac b راه هي 4 au carré moins 4 fois a اللي هي 1 fois c اللي هي 4 غتولي كوا؟ غتولي 16 moins 16 سي 0. Donc l'équation admet une seule solution. تنجي نكتب هاديك السوليسيون x0 égale quoi moins b sur 2a moins b راه هي 4 الموان راه بقات في بلاصتها fois 2 sur 2 fois a انا هي راه هي 1 دونك moins 4 sur 2 هي moins 2. دونك لقينا moins 2 ياك. ملي تنلقى moins 2 شنو تندير؟ ها الطابلو كيفاش غادي يكون. دونك الطابلو غادي يكون بهذا الشكل هذا. x au carré plus 4x plus 4 moins l'infini plus l'infini. هاد ليكسبرسيون قلنا كتانيلا في moins 2. كندير هنا 0 هنا وهنا كندير لو سين ديال ا. انا راه هي واحد بوزيتيف دونك كندير بلس بلس. صافي دير ان هاد ليكسبرسيون الي بوزيتيف كيل كو سوا اكس ابارتيان كاع في ار كلها ماشي غير اكس راه ملي تنقول موان في بلس انفيني راه ار. دونك كيل كو سوا اكس ابارتيان ار هاد ليكسبرسيون توجور بوزيتيف. بوزيتيف على هاد لانترفال وبوزيتيف على هاد لانترفال صافي راه بوزيتيف على ار كلها. داكوغ تري بيان. غير المعلومه اللي خاصكم تعقلوا عليها هو انه هاد ليكسبرسيون راهي كندير لها هاك سوبيريور او ايكالا زيرو لانه تقدر تساوي زيرو في لو كان تيكون اكس يساوي موان 2. اما في هاد لو كان هنا في هاد الحاله هادي هنايا في ملي تيكون دلتا صغار من زيرو هنا ملي تنديرو لو سين دو ا هنا الا كانت ا بوزيتيف راه هاد ليكسبرسيون تتكون سوبيريور ستريكتومون زيرو ستريكتومون ما تتكونش هاديك ليغاليتي لانه هاد التعبير ما ليكواسيون في هاد الحاله ما تكونش عندها سوليسيون. وإلا كان ا نيجاتيف تيكون هاد ليكسبرسيون تتكون انفيريور ستريكتومون زيرو. دونك نفرق بين هاد الحاله وهاد الحاله. هنا كندير التعبير اما سوبيريور ايكال زيرو ولا انفيريور ايكال زيرو سا ديبون لو سين ديال ا. الا كانت ا بوزيتيف هادشي راه كبر او يساوي صفر وإلا كان ا نيجاتيف هادشي راه اصغر او يساوي صفر. اما لو كا ديال دلتا صغار من زيرو اما تكون هاد ليكسبرسيون سوبيريور ستريكتومون زيرو ما كاينش ليغاليتي يعني ما يمكنش تساوي زيرو او لا التعبير انفيريور ستريكتومون زيرو سا ديبون لو سين ديال ا. الا كان ا بوزيتيف راه ستريكتومون بوزيتيف الا كان ا نيجاتيف هاد ليكسبرسيون راه ستريكتومون نيجاتيف. داكوغ فوالا. دونك هاني لخصت هادي راه غير بغيت نكتب انا ونوضح لكم. اما راني حددت لو سين ديال هاد ليكسبرسيون في هاد الطابلو تيكون عندي هداك الشيء دابا صحيح. بارفوا نقدر مثلا نطيح في شي حاله بحال هكا كاين بعض التلاميذ اللي تيدوخو لو سين باغ اكزومبل ديال اكس او كاري موان اكس. هنا هادي تتشبه ليا لهاد ليكواسيون ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. داكوغ ا راه هي واحد بي هي موان زان و سي تتساوي زيرو ما كايناش هنايا. كاين اللي تيمشي يدير دلتا وكذا نو بحال هنايا سي ما كايناش كتساوي زيرو ما نديرش دلتا انا اش نضيع الوقت نمشي ديريكتومون. انا اللي تيهمني انا خصني نعرف السوليسيون ديال ليكواسيون ها كيفاش ندير. انا خصني نرجع هذيك تساوي زيرو في العاده كنديرو دلتا. هنا بلا ما ندير دلتا هنا الفاكتوريزاسيون تكون ساهله ندير اكس فاكتور اكس موان زان ايكال زيرو صافي اكس ايكال زيرو او
x moins a égale 0 لأن عندي برودوي نول. من بعد هنا x égale 0 و x égale ناقص واحد الجهة الأخرى واحد. دونك عندنا دو سوليسيون صافي. كندير طابلو سين مساهلة. هنا x هنا x وكاري موان x موان لانفيني بلوس لانفيني وهاد الأعداد 0 واحد ترتبهم هنا الصغير على اليسار والكبير على اليمين. دونك ها 0 ها واحد كندير هنا واحد 0 هاك وهنا كنديرو لو سين دو هو هاد العدد اللي مضروب في x أس 2 يكون عندنا هنا بلوس هنا بلوس فوالا. هنا كنديرو العكس موان. دونك دابا الجدول جاوبت على السؤال. لو سين ديال هاد ليكسبريسيون هي واضحة. هاد ليكسبريسيون إلي بوزيتيف لانترفال موان لانفيني 0 يعني ملي يكون x ابارتيان لهاد لانترفال. وهاد ليكسبريسيون تتكون نيجاتيف إلا كان x ابارتيان لانترفال 0 1 ساوي x محصورة بين 0 و 1. ثم هاد ليكسبريسيون إلي بوزيتيف إلا كان x كينتمي لهاد لانترفال 1 بلس لانفيني ساوي x كبار من 1. داكوغ. بعبارة أخرى باش نوضح لكم هاد الجدول شنو تعني. مثلا بحال هنايا ملي يكون x كينتمي لهاد لانترفال هاد ليكسبريسيون تتكون بوزيتيف. شنو معنيتها؟ أنه إلا خديتي شي قيمة عوض قيمة كبر من واحد عوضتيها في بلاصة x ديما تلقى ليكسبريسيون تلقاها بوزيتيف. ناخدو مثلا جوج كبر من واحد غنمشي نعوض هنا جوج هنا وجوج هنا 2 à la puissance 2 c'est 4 moins 2 donc c'est 2 donc positif. D'accord. هادشي اللي بغيت نقول صافي. دونك جاوبتي على لا كيسيون ديالك. Donc c'est terminé pour aujourd'hui. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.